السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مشاهدينا الكرام، عدنا إليكم بحلقة جديدة من برنامج بصمات من الواقع. دعوني أتكلم عن هذه الشخصية المهمة. يعتبر جده أول مدير ناحية في العراق، وجده الآخر أول شهيد في مواجهة الاحتلال البريطاني، وعمه الزعيم خير الله حسين الفضل أحد ضباط الدورة العسكرية وأحد مؤسسين الجيش العراقي، وأخيه القاضي المتقاعد وائل عبد اللطيف كان محافظا في سنة 2003 بعد سقوط النظام. هو ليس جديدا عن هذا الطريق، قادرا أن يشغل ويدير بحرفة عالية أي مسؤولية تناط به حسب خبرته في إدارة المناصب. التقارير والقراءات الأولية يعتبر هو الشخص صاحب الحظ الأوفر لما لديه من مقومات وخبرات تشفع له أمام ناخبيه بعد أن اهتزت الثقة بالعملية السياسية. هل سينال مقعدا في هذه الانتخابات؟ هذا ما يتوقف على ناخبيه باعتبارهم الفيصل عند مواجهة الصندوق. دعوني أخبركم من هو المرشح. هو الأستاذ مقداد عبد اللطيف حسين الفضل، تحالف نبني، القائمة 195. حياك الله أستاذ، وأهلا في جنابك الكريم في برنامج بصمات من الواقع في قناة الملتقى. حيا الله أصلك. السلام عليكم ورحمة الله، تحية لحضرتك وللكادر وللمشاهدين الكرام، فأهلا وسهلا. الله يحفظك أستاذ. قامة بصرية كبيرة عراقية تسلمت مناصب عديدة. دعوني أخبركم المناصب التي عمل بها، والحديث طويل، اختاريت مجموعة من المناصب. طبعا عمل مدرسا للرياضيات في سنة 1992 في البصرة، وسنة 1998 في ميسان. كان مستشارا للمحافظ في سنة 2003، مديرا عاما في الأمانة العامة لمجلس الوزراء للتنسيق بين المحافظات، رئيس لجنة متابعة المشاريع المتلكئة في العراق، عضوا في اللجنة العليا التي تتولى التخطيط والمصادقة والإشراف والمتابعة للمشاريع الكبرى مع الوزارات سنة 2012، نائب رئيس لجنة دراسات وتوصيات على وضع آلية التعيين التي تحول دون الحصول الموظف على وظيفتين في آن واحد سنة 2013، عضوا في لجنة الأمر الديواني سنة 2007 بشأن المهاجرين والمهجرين، تقاعد على طلب قدمه بنفسه. دخل عدة دورات مثل العراق بها: دورة في ألمانيا في فن التفاوض سنة 2004، دورة في كوريا الجنوبية حول اللامركزية الإدارية سنة 2005، دورة في معهد الحوكمة في كندا سنة 2012 حول الموازنة والمناقلات، دورة في وزارة التخطيط حول التخطيط الاستراتيجي، دورة في المعهد الإداري في دبي سنة 2013. هذا الكم القليل، ولديه مناصب ودورات عديدة وشهادات تقديرية من وزراء ومحافظين داخل العراق وخارج العراق. حياك الله أستاذ. حياك. قامة عراقية كبيرة، الحديث عنها طويل وكبير، وتستحق أن يشاد بدورك ووقعك الخاص. طبعا للمعلومات، هناك ضغوط كبيرة من قبل الجماهير وأبناء البصرة، وخاصة أبناء شمال البصرة، باعتباره هرم السلطة، وأدار العديد من المشاريع والمناصب، واختيارهم له ليس عن فراغ. حياك الله أستاذ من جديد في برنامج بصمات من الواقع. فعلا تستحق، وهذه الإشادة من أبناء شمال البصرة. شلون تشوف ضغط الجماهير عليك وضغط الشارع وحملوك أمانة الترشيح؟ شكرا جزيلا. طبعا شهادة أعتز بها. الله شكرا يحفظك. جزيلا لحضرتك. تدري احنا ابناء مجتمع، والمجتمع له ضروراته والى احكامه والى اصوله. نعم. فبدا الضغط الجماهيري يعني انه ترشح، لانه مجالس المحافظات عليها سابقه عليها بعض المؤاخذات، كما احنا هم عندنا بعض الملاحظات عليها. فتوجهوا اني يقولوا لي انه ترشح على هذا المنصب. شلون شفت الامانه كبيره؟
والله حقيقة الأمانة اللي يديرها وقادر متمكن من عندها يعني. أنت قادر. أنا طبعا من عبرت هذه المقدمة ليس عن فراغ، مقدمة تستحق أنت وأسرتك تاريخها مشرف. الله يبارك فيك. أستاذ مقداد، أول سؤال للحلقة. نعم. طبعا ما هي التغيرات حسب القراءات لديك منذ سنة 2003 إلى سنة 2023 في حكومة البصرة تحديدا، باعتبار احنا أبناء هذه المحافظة؟ التغيرات من ناحية الخدمات، من ناحية إنصاف أبناء البصرة بالتحديد. لك المايك وهذه كاميرتك ولك الحديث به. خدمات البصرة ليست بالمستوى المطلوب. نعم. هو أكو تحسن، لكن تحسن جزئي لا يليق ولا يصل إلى مستوى الطموح. نعم. طموح ابن البصرة أكثر من هذا بكثير، بما لها من إمكانيات مادية وإمكانيات بشرية. يفترض أن تعالج الإمكانيات المادية وكما في بقية الدول العالم. يعني هسه أبسط شيء دول العالم، يعني تروح إلى مدينة أبو ظبي ومدينة دبي. نعم. مدينة أبو ظبي تشوفها فد معلم حضاري رهيب لأنه بها ثروة نفطية. دبي ليست قليلة لكنها ليست كما هي أبو ظبي. يفترض أن تكون البصرة بالمستوى المطلوب، مستوى الطموح. ابن البصرة يطمح إلى أكثر من هذا. احنا ما طالبين أبراج خليفة ولا طالبين شاليهات. ترى كل مطالب المواطن مطالب بسيطة: تيار كهربائي مستمر، ماء صالح للشرب، خدمات بسيطة. تصعد بسيارة تمشي لا طسة لا ولا هم. أحسنت. نعم. طبعا هي المطالب بسيطة على قولتك، باعتبارك صاحب زيارات لهذه الدول، واللي يشوفها بذيك الدول يختلف عن البصرة. اليوم البصرة بها إمكانيات هائلة. نعم. إمكانيات مادية بشرية وبشرية كذلك، تستحق أن تتوفر لها هذه النعمة. باعتبارك مسؤول في الهيئة العليا، نعم، وأنت من أسستها، كنت عضوا فيها وكنت أمين سر فيها، نعم، ما هو دور الهيئة العليا؟ الهيئة العليا للتنسيق بين المحافظات هيئة تشكلت سنة 2010. نعم. بناء على قانون المحافظات 21 لسنة 2008. المادة 45 من هذا القانون تنص على أنه تشكل هيئة عليا للتنسيق برئاسة دولة رئيس الوزراء وعضوية وزير الدولة لشؤون المحافظات في حينها، والسادة المحافظين ورؤساء المجالس ال 15 ما عدا اقليم كردستان. واجبها مناقشه المشاكل التي تتوقع ان تحدث. مثلا في موسم الصيف نتوقع انه تنقطع الكهرباء، نستضيف السيد وزير الكهرباء والسيد وزير النفط. نعم. شنو مشاكلك وشنو تتوقع وشنو الحلول، فنبدي نعالجها. فانطرحت هواي مشاكل، من ضمنها مشكله المشاريع المتلكئه، من ضمنها نقل البطاقة التموينية من وزارة التجارة إلى المحافظات. نعم. ومشاكل أخرى، فبدينا بمعالجتها. قسم توفقنا بمعالجتها وقسم لم يعني للإنصاف الأستاذ مقداد كان مؤدي الدورة بشكل منصف للعراق وشعب العراق. وأنا يعني كمقدم برنامج أسئلة أقول له هواي مشاريع متلكئة لليوم ما صار العمل بها. سيدي الفاضل، تشكلت الهيئة لجنة المشاريع المتلكئة بناء على مطالبة السادة المحافظين، لأن تعرف المشروع المتلكئ تعريفه هو المشروع الذي لم ينجز في سقف الزمني أو في وقت المحدد. يعني تعدى الزمن عليه. تعدد الزمن، إذا تعدى الزمن الجدوى الاقتصادية ما انتهت. نعم. فلهذا اقترحوا السادة المحافظين في حينها سنة 2011 أنه متابعة المشاريع المتلكئة. فالسيد دولة رئيس الوزراء أمر بتشكيل لجنة عليا لمتابعة المشاريع المتلكئة في العراق برئاستي. كانت برئاستك أستاذ؟ برئاستي، نعم. نعم. بموجب الأمر الديواني 84 لسنة 2011. نعم. وعضوية مستشار قانوني أقدم، وسيد رئيس مهندسين الأستاذ راغب الله يذكره بالخير، ومقرر لجنة. تحياتنا. وقمنا بواجبنا. الحقيقة المشاريع المتلكئة تنقسم إلى قسمين أو 3 أقسام: المشاريع المتلكئة الوزارية اللي هي الوزارات تحيلها، والمشاريع المتلكئة في تنمية الأقاليم اللي هي المحافظات تحيلها. كانت شكوى السادة المحافظين أنه المشاريع الوزارية المتلكئة هي فقط للوزارات، فبدينا بالكشف الميداني. نعم. من ابتداء من الموصل وانتهاء بالفاض، وكشفنا كثيرا من المشاريع المتلكئة ووضعنا الحلول.
استاذ برايك، طبعا هذا السؤال مواطن، كميه الفساد في هذه المشاريع كانت كبيره، وسط؟ احنا سيدي الفاضل، احنا كلجنه ليس واجبنا التحقيق، نعم، وانما نكشف المتلكئ واسباب التلكؤ واسباب العلاج. يعني الملاحظات العامه. الملاحظات العامه، المشروع المتلكئ هو عنده اسباب، السبب الاول استملاك الارض، السبب الثاني اقرار الموازنه المتاخر، السبب الثالث الشركات المنفذه شركات متهالكه تعبانه عباره عن طاسه وكرك ويعتبر نفسه شركه صنف اول. زين، شلون يتم اختيار الشركه؟ اختياركم معايير في وزاره التخطيط. لا، هاي الشركه المتلكئه اللي تقول طاسه وكرك وكذا مواصفات متدنيه، شلون يتم اختيارها لبناء مشروع، لبناء مستشفى، لبناء مدرسه، لبناء كذا؟ الوزارات والمحافظات تختار هذه الشركات على اساس صنف الهويه. نعم. صنف الهوية هو عنده هويه. زين، التخطيط بعيد عنها؟ هي تصدر الهويات وزاره التخطيط. وزاره التخطيط اللي تصدر الهويات، هذا يقدم هويته ويقدم. الشركه المتلكئه احنا ما نعرفها شركه متلكئه، من تيجي بتصنيف اول. نعم. مقاول درجه اولى او شركه درجه اولى. فتنوضع المعايير ويبدي ينحال عليها المشروع. هسه عجبات تصنيف منين جابه، شلون جابه، هاي تدري وزاره التخطيط اللي تمنح نعم. الهويه. احنا اللي علينا نتعامل وياه كمشروع. مشروع انجازه نسبته قليله، السقف الزمني ماله انتهى، نجي نبدي نوضع الحلول، لكنه الحلول مالت الشركه، يعني مثلا اكو بعض الشركات متلكئه لما تيجي تسحب العمل منها هو ما ينسحب يوم وليله، لازم تبدي تشكل لجنه لكشف المشروع، تحقيق، تبدي الذرعه، وتبدي الدعاوي بالمحاكم، وتبدي التخمينات توصل الى 9 تخمينات. نعم. فلهذا سحب العمل مو بالشيء السهل يعني. على مود المواطن يعرف انه ترى اليوم من استاذ مقداد يضع يده على شركه متلكئه، يعني مو بسهوله يزيل هذه الشركه ويوقف عملها، لازم اكو دعاوى بالمحكمه، ولا هو الرجال مؤدي دوره ومؤدي عمله كرئيس لجنه. شكرا لك استاذ على هذا التوضيح. طبعا استاذ، في هذه الانتخابات هل ستحل جميع المشاكل اذا كان لديكم قرار في مجلس محافظه البصره، وخاصه مشروع تحالف نبني يضم كفاءات وشخصيات وتنظيمات، والمؤشرات تقرأ أنه ستحصلون 7 مقاعد أو 8 مقاعد أو 6 مقاعد؟ كل الاستبيانات اللي تفضلت فيها موجودة، 7 إلى 8 مقاعد. وتبدي تعرف جنابك أنه رئيس تحالف نبني في محافظة البصرة الأستاذ المهندس عدي عواد. نعم. رجل خبرة وكفاءة وعامل في ميدان الهندسة، ولا يهون الباقين، الأخوة الباقين أيضا كلهم عاملين. نحن نطمح الى ان نحل، هسه اذا حلينا 90% 80% من المشاكل يعني احسن من يعني اللي فهمته من كلامك الوضع ما راح يبقى كما هو. أكيد. تبديل الوجوه فقط. اكيد. لا الوضع راح تنزلون للشارع. وهناك خطه عمل جديده. نعم. تنهض بالمحافظه. هي استاذ عباس، هي المسؤوليه تكليف وليس تشريف. نعم. يعني يفترض ان يعرف الناخب ويعرف المرشح انه انت مقبل على مسؤولية كبيرة جدا، هي واجبك خدمة المواطن، المشاريع الكبيرة، المشاريع الصغيرة، إنجاز المشاريع، متابعة المشاريع. أكو بعض المحافظات زرتها ما متابع مشاريع، ما يدري بيهن وين ما وين، من أطلع يقول لي أستاذ بلكي توجد المشاريع اللي زرتهن. زين، كيف أنت محافظة وحدة مشاريع وما تعرف مشاريعك المتلكئة، ما تعرف أموالها وين انصرفت؟ مشاكل كثيرة من هنا ومن هناك. مشاهدينا الكرام، فاصل وراجع لكم. مشاهدينا الكرام، عدنا إليكم مع الأستاذ المهم ابن محافظة البصرة، وبالخصوص ابن شمال البصرة، الأستاذ مقداد عبد اللطيف. وحقيقة تفتخر شمال البصرة بهكذا قامة بصرية وقامة عراقية لما لها دور في الساحة السياسية. حياك الله أستاذ مقداد، وشرفت برنامج بصمات من الواقع. ممنون، شكرا جزيلا، حياك الله. الحديث أمامك شيق لما لك دور مهم، الله يحفظك، ونتمنى لك التوفيق والنجاح، وإن شاء الله هيك شخصيات كفؤة تستحق أن تكون في محافظة البصرة وتمثل أبناء البصرة حقيقة إن شاء الله. طبعا الحديث طويل والأسئلة كثيرة، لكن نختصرهم في بعض المواضيع. مشروع القرنة باعتبارك ابن شمال البصرة وهذه الخبرة التي تمتلكها، لو
استلمت أمور هذه الشركة أو إدارة شمال البصرة كان شمال البصرة بخير. ما هي خطتك عن مشروع القرنة، المشروع المتلكئ اللي صار له سنوات أكثر من 3 سنوات. نعم. مشروع البنى التحتية في قضاء القرنة. نعم. مشروع متلكئ، الشركة غير قادرة على إنجاز المشروع. نسبة الإنجاز الفعلي بالنسبة إلى العمر الزمني إلى المشروع قليلة جدا، تقارن بال 30%. ما تبقى لإنجاز المشروع ولنهاية المشروع تقريبا 9 أشهر. نعم. هل تتمكن الشركة من إنجاز هذا؟ بالتأكيد لا، بدليل أنه أمامك طريق يا حسين. هسه هذا يا حسين طريق عبادة وطريق مشايخ، كل قطرة دم تسيل في هذا الطريق في أيام الأربعينية يتحملها من أحال المشروع ومن نفذ المشروع. لأن نعم. كثير من الضحايا في زيارة الأربعين تموت نتيجة طريق يا حسين. نعم. طريق مشكلة الاستملاكات، الاستملاك يعني في كل مكان، يعني تدخل في كرادة مريم، سيد إدريس، اكو يعني تشتغل واقع حال، اكو طريق مسدود تلقى واقع حال بلطوا ووقفوا. يعني هل يعقل انه في منطقة في حي سكني عرض الشارع 30 متر، هل يعقل ان الجزرة الوسطية في هور السعد اعرض من الشارع؟ ممكن انه كاميراتكم وكاميرات كل الفضائيات ان تطلع على المشروع وعلى ما عملت من خراب هذه الشركة. زين، اين يدور رئيس الوحدة المحلية في محافظة البصرة او الحكومة المحلية، المهندس المقيم، الناس الكفاءات في شمال البصرة، النواب، المسؤولين، اصحاب القرار عن هذا المشروع؟ تكلمت الناس كثير من المسؤولين، يعني مسؤولين انا احكي في شمال البصره. نعم. ومن ناس وطلعت مظاهرات الناس، لكنه لم تسمع الاذن الصاغيه لهذه الشركه. هذه الشركه اولا هذا المشروع انحال على شركه تركيه. نعم. شركه تركيه باعته او حولته او انطته الى الشركه الحاليه. نعم. الشركه الحاليه نسبه انجازها ضعيف، سحب العمل من عندها اصبح واجب. نعم. او احاله على حساب الناكل. هذه كل اجراءات يجب ان تنذر الشركه انذارين على حسب تعليمات تنفيذ العقود وزاره نعم. التخطيط. احسنت. تنذر الشركه انذارين وبعدين تبدي باجراءات سحب العمل، تشكيل لجنه اسراع، تشكيل يعني استاذ مقداد، حسب خبرتك انت ما راضي بتاتا عن عمل الشركه؟ ابدا. زين، تحالف نبني اذا الله وفقهم وخذوا مقاعد واصبحوا اصحاب قرار في مجلس المحافظه. مشروع القرنه، نعم، شنو خطواتكم او هو كل تجاه مشروع هذا المشروع؟ هو كل مشروع له سقف زمني. انا هسه لما ابدي بالمشروع انا ما يعني مو اقل من 2 سنين انفذه. نعم. هاي زين، هذا يمتى ينسحب العمل؟ تدري خطوات سحب العمل هي ليست خطوات سهله. انا اسمع بعض المواطنين اسحب العمل اسحب. هو سحب العمل مو سهل. نعم. سحب العمل اول مره تنذره مرتين، كل شهر انذار. نعم. بعد ذلك تبدا بلجنه الضرعه. هو كلمه الضرعه ترى كلمه بقانون بالتعليمات تنفيذ الموازنه، يعني مو كلمه عبريه وعاديه. زين استاذ، في ظل هذه التلكؤات نعم، ما يعتبر هذا انذار؟ ما يعتبر هذا يعني اذا لم يتوجه له انذار رسمي من الجهه المحيله الى المشروع، يعني انذار قانوني قصدي؟ انذار قانوني. نعم. تنذر انت تلكأت بالعمل، نذر انذار ثاني تلكأت بالعمل، بعدين يشكل لجنه ذرعه ويقيم دعوه عليه بالمحكمه. ان شاء الله عند وصولكم الى مجلس محافظه البصره تنفذ هذه المشاريع بصوره كامله يا رب ان شاء الله، وتنقذون ابناء شمال البصره. نعم ان شاء الله، على ايديكم يا رب ان شاء الله. استاذ، موضوع لجنه نقل البطاقه التموينيه، نعم، لديك حديث عن هذا الموضوع؟ لجنة البطاقة التموينية أو لجنة نقل البطاقة التموينية من وزارة التجارة إلى المحافظات بناء في اجتماعات الهيئة العليا للتنسيق بين المحافظات كما أسلفت. نعم. اقترح السادة المحافظين إلى أنه تنقل البطاقة التموينية من وزارة التجارة إلى المحافظات. نعم. لأنه تلكأت قلة المواد، لكنه للأسف السادة المحافظين ما سعفونا، هم اللي طرحوا المشروع في وقتها وما سعفونا، لأن طلبنا من عندهم دراسة أولية حول نقل البطاقة التموينية.
لم تقدم أي محافظة عدا محافظة الأنبار، وكانت دراسة غير مجزية. نعم. بعدها نقل البطاقة التموينية في خطوات. أولا يجب أن يكون فتح حساب بالدولار. اثنين، نقل عهدة المخازن من وزارة التجارة من الشركة نعم. العامة للمواد الغذائية حسب قانون. شنو تفيد المواطن نقل البطاقة؟ اعتبروه في وقتها الساده المحافظين يعتبرون انجاز، يقول لك انا اسرع اذا استوردت، اسرع من انه تتحول الى وزاره التجاره. هو ما يعرف انه عدد موظفين وزاره التجاره 30,000 موظف يلا مدبرينها. يعرف انه اذا ابرم العقد مع اي شركه تايلنديه او للرز او شركه الزيوت 99 يوم من تاريخ ابرام العقد الى وصول الميناء، يلحق اسبوعين فحص بالمختبرات. نعم. يعني هاي كلها اجراءات. الساده المحافظين في حينها ما كانوا حاسبين هذا الحساب. طبعا تعتبر هذه الحلقه حلقه هي معلومات دقيقه، باعتبار السيد مقداد صاحب خبره في اداره المشاريع وصاحب مناصب عديده، ولذلك السنه لو كان مرشح، مع احتراماتي لكل المرشحين، مرشح نقول مبتدئ في طريق السياسه، ما كان يسولف بهذه الدقه وهذه المعلومات. تدري استاذ عباس، هي خبرات تراكميه. يعني نعم. الانسان شلون يتعلم اذا نعم. ما اكو موقف أحسنت. تعليمي يعلمه، موقف يحل المشاكل. طبعا حتى لو كان هناك تلكي عند المحافظين، استاذ مقداد لاحظت عليه فد ملاحظه، يستخدم الدبلوماسيه بالحوار. شمال البصره، نعم، متى تنهض شمال البصره وتصبح قريبه من المركز، مركز المحافظه؟ وهو مركز المحافظه يراد لنا نهضه عمرانيه، فكيف بشمال البصره؟ للاسف الشديد لم تنصف شمال البصره باقل من نصف مستحقاتها، ابتداء من الهارثه الى السوره الى منطقه الشري بحدود العزير. النهضه العمرانيه بها تحبو وليس تمشي، خطوات ضعيفه جدا، وكانه مبتدئ في الاعمار، بينما هي شمال البصره من المناطق الاكثر نفطا والاكثر انتاج والاكثر غزاره بالنفط، واكثر عطاء للشهداء، اكثر عطاء قضاء المدينه، قضاء الشهداء. نعم. وجنابكم اذا تطلعون تشوفون صور الشهداء، اولادنا واخواننا واعزائنا انطوا دماء، الرحمه والمغفره، الرحمه لهم والمغفره ان شاء الله، انطوا دماء في سبيل انه احنا نبقى عايشين بهذا البلد. نعم. شمال البصره لم تنصف. نعم. شمال البصره تحتاج الى نهضه عمرانيه، تحتاج الى انصاف. يعني هل يعقل انه قضاء احد اقضيه شمال البصره يطلب موازنه 250 مليار يصرفوا له 25 مليار؟ هذا لما طلب 250 مليار يعرف انه وين راح يبوبها. نعم. زين، احنا نحتاج مستشفى لكشف الامراض السرطانيه المبكر أحسنت. في شمال البصره. شمال البصره يعاني من النفط، والنفط وياه غازات مصاحبه، وغازات المصاحبه تسبب امراض سرطانيه. يجب ان ننظر هاي. نحتاج الى مراكز عمل، لدينا كثير من الشباب العاطلين عن العمل، مراكز عمل، نعطي مصرف بسيط، مصرف جيب. لا تنسى استاذ المجمعات السكنيه، جسر يربط الحمداوي بالنعيم، باعتبار لحد الان عندنا مجسرات هي دوب، يعني كانت تستخدم اثناء الحرب صح. فتره مؤقته، الان اصبحت رئيسيه، اصبحت رئيسيه. يعني تجي للقرنه، احنا دائما طبعا للطرفه نقعد مرات مع الاخوه، سيارات يعني عباره ما اعرف، الله يساعد الاهالي على تحمل هذا الصوت، صوت السيارات. يعني صوت مرعب. يعني احنا العالم وين وصل؟ احنا ما طالبين مثل جسر الصين ببنغلاديش، هذا الجسر المعلق ب100 كيلومترات، جسر الشهيد المرحوم الشهيد عز الدين سليم. نعم. من يمتى انحال ويمتى يكمل؟ يربط قضاء الصادق بناحيه عز الدين سليم. جسر حيوي هذا طبعا، جسر حيوي من المفترض 2009 يكمل. المفترض احنا سنه 2023، يعني 14 سنه وما كامل الجسر. انا ما طالب برج، ما طالب بنايات شاهقه، ما طالب، يعني كل طلباتنا بسيطه. نعم. شنو قيمه الجسر؟ هي دعامات، اكو غير الدعامات، لكنه للاسف ماكو اذن تسمع. يعني استاذ عباس، فد ملاحظه جدا مهمه. انا خليتك براحتك تسولف، ما قاطعتك، لان اعرف
كل المرشحين الآن وكل القوائم تنادي بالإصلاح وتنادي بالتغيير، وهذه ليس في هذه الانتخابات وإنما من 2003 إلى هذا العام كلها تنادي بالإصلاح والتغيير. نعم. هل هذه شعارات أم حقيقة يعني؟ لأن ما جاي نشوف تغيير. حقيقة، لأنه اللي تبوأ احنا عندنا ملاحظات مثل ما أنت عندك والأخوة المشاهدين عندهم ملاحظات على أداء مجالس المحافظات. طبعا اكو شيء عام بالنسبة للعراقيين، النقد. نعم. النقد وكلهم حرامية، لا. هسه الناس مو كلهم حرامية، لكنه قسم من عندهم ما دايرين، ما قاعد ورا ميز وكرسي. نعم. ما مشتغل موظف يجي يدير له مجلس محافظة. مجلس المحافظة أصلا هو الحكم الآن بعد سقوط صدام صار حكم لا مركزي إداري. يعني تتكلم يعني عن مجلس المحافظة ودور العضو؟ نعم. لك الكاميرا ولك الحديث. مجلس المحافظة أو الحكم بالعراق أصبح بعد سقوط صدام حسين هو الشعب مصدر السلطة، هو الشعب من ينتخب، من يشوف به الكفاءة والنزاهة. اكو نزاهه نعم، لكن قد يكون ما عنده كفاءه، لكنه ترتبط الكفاءه بالنزاهه تقدر تسوي انتاج. الشعب اذا انتخب ناس غير كفؤين هذا خوش ادمي، نعم خوش ادمي على عيني وعلى راسي، لكن هل هو منتج؟ هل هو قادر على اداء واجبه؟ احسن. هاي المشكله اللي جاي عن هذه النقطه المهمه، يعني اختيار الشخص المناسب في المكان المناسب. المكان المناسب. موفق استاذ، ان شاء الله جميل. نشوف تحالف نبني يكون صاحب قرار وينقذ ما تبقى من البصره، وهذه رساله لكل القوائم. اتمنى التوفيق لكل المرشحين ولكل الجهات ولكل القوائم، وان شاء الله احنا شو نريد بالنهايه؟ المواطن شو يريد بالنهايه؟ يريد خدمات، يريد اعمار ينعم بها، سمعنا علاقه جهه اللي راح تكون صاحبه قرار. نعم. اتمنى لهم التوفيق جميعا. مشاهدينا الكرام فاصل وراجع لكم. مشاهدينا الكرام عدنا اليكم مع الاستاذ مقداد عبد اللطيف. حياك الله استاذ في برنامج بصمات من الواقع. حيا الله اصلك، اشكرك. تحالف نبني، التسلسل، رقم القائمه 195. ان شاء الله وجه خير عليك هذا الرقم. الله يحفظك للجميع. استاذ مقداد، بالنسبه لموضوع النمو السكاني وبيوت التجاوزات او العشوائيات كما تسمى، نعم. الحديث لك باعتبار انت يعني صاحب خبره على زياده النمو في العراق. تكلمت قبل الفاصل، تكلمنا على النمو في اليمن والعراق، فهذا الزياده في تعداد السكان شلون جاي تتعامل وياها الحكومه العراقيه؟ الحقيقة أن أكثر بلدين بالعالم بها نمو سكاني هي العراق واليمن، نسبة 4 و3 سنويا. بالنسبة للعراق ما يعادل تقريبا زيادة 1,000,000 نسمة سنويا. هذه 1,000,000 نسمة تحتاج خدمات، تحتاج مراكز طبية، تحتاج مدارس، تحتاج بناء وحدات سكنية. يعني اكو مصطلح في وزارة التخطيط يسموه التنمية المكانية، يهيئ الأرض، يبني بنى تحتية بها، يهيئ لها مركز صحي، يهيئ لها مركز شرطه، يهيئ المستلزمات، يهيئ لها بنى تحتيه، ويوزع اراضي والناس تبني. نعم. هذا حتى زين الان يعني كله 11 بغرفه، والبناء لا هو عمودي لا هو افقي، عشوائي. واكثر تعرفون انتم الان مساحه السكان بالعراق تقريبا شاغله فقط 8% من مساحه العراق، 92% مساحه شاغره. هذا افتح بها تنميه مكانيه، افتح بها مناطق، اهلها، اسوي بها بنى تحتيه، اوزعها على المواطنين. نعم. هي مشكلتنا بالعراق ترى بصراحه مشكله الارض اكثرها تابعه الى وزاره البلديه ووزاره الماليه. وزاره الماليه متعلقه بالارض تعلق يعني استاذ مقداد، مواطن يسالك هسه سؤال عفوي، يقول من خلال قراءتي للحلقه تابعت أن الأستاذ مقداد استلم العديد من المناصب. نعم. هذه المعلومات وهذه الدقة كنت توصلها بأمانة؟ نعم. توصلها بأمانة للوزارات المختصة؟ نعم. نعم. نعم أكيد. يعني إحنا واجبنا. شنو سبب عدم العمل بها؟ نعم. يعني أنا حقيقة في برنامجي أولا أستهدف طبقة الشباب العاطلة عن العمل. نعم.
أنا ما أنطي راتب رعاية، أنطي راتب رعاية نعم، لكن أهله في مكان مركز عمل. حاليا عندنا احنا مشروع مركز عمل في منطقة العلم ما منجز، هذا تابع إلى وزارة العمل. هذا شنو هذا المركز؟ هذا يأهل الشباب اللي ما عنده مهنة، شنو رغبته يعني يعمل سباك، يعمل حداد. نعم. يعني مركز تدريب استاذ؟ مركز تدريب عملي، يعطونا مصرف جيب ويعلمونا مهنة. تطلب الوزارات عمال، اريد نجار، يقول هذا نجار متمكن ومتمرس. زين المركز ينطيك شهاده من تخلص؟ نعم شهاده. نعم. ليش ما مفعل هذا المركز؟ هذا كانت بالسبعينات اتذكر مفعل في العراق وفي في البصره حصرا. نعم. في المعقل. الان اعتقد اكو المعهد الصناعي اللي كان معهد البتروكيماويات الان يسمى مركز عمل. استاذ تعرف هذا اذا تفعل المركز ضروري راح ينقذ الشباب؟ ينقذ طبقه شديده. لان هسه احنا جاي نعاني اكو مكتب التشغيل حسب الاسئله اللي توصلني من الناس والشكاوي. نعم. انه مكتب التشغيل يشغل فئه عن فئه. اكيد بيها يعني محسوبيه. نعم محسوبيات كبيره. طبعا استاذ هذا الموضوع النمو السكاني والعشوائيات يجرني لسؤالين مهمين عن شمال البصره، باعتبار الاستاذ ابن شمال البصره وابن محافظه البصره. احنا اليوم بشمال البصره صراحه نفرح من نشوف دائره مركزيه في محافظه البصره يصير لها فرع في شمال البصره. نعم. مثلا دائره الجوازات العامه صار لها فرع في شمال البصره. لكن حسب الشكاوي، شكاوي المواطنين، اصبحت هذه الدائره وهذا الفرع نقمه وليس نعمه. نعم. اليوم الجواز 4 اشهر 3 اشهر الا يطلع، واحيانا الا تجيب تقرير طبي الا يسلمونك اياه ب3 ايام او اسبوع. واكو بيهم مو مرضى يعني، محتاج يسوي جواز شلون يعني؟ يعني صارت على الواسطات على العلاقات ما اعرف يعني. يا ريت. شمال البصره تقريبا بها 4 أقضية، تبدا من قضاء الدير، قضاء القرنة، قضاء الصادق، بالإضافة إلى قضاء المدينة. قضاء الشهداء. نفوسها حسب التخمينات أكثر من 1,200,000 نسمة. هاي ال1,200,000 نسمة تعادل محافظة من بعض محافظاتنا العراقية. محافظة نعم. هذه تحتاج إلى دائرة، فعلا هم فتحوا دائرة، لكنه هل قامت بواجبها؟ هل أدت بما هو مطلوب من عندها؟ هم السادة الضباط في دائرة الجوازات يبررون، يقولون الدفاتر ما جاي توصل لنا من بغداد. نعم. أو الاستيراد مالها يتأخر. نعم. فلهذا تشوف الجواز يتأخر 3 اشهر، شهرين، أكثر أقل. نعم. وجاي يفضلون أو بالتقرير الطبي، لكنه احنا لما فتحناه احنا نريد إنجاز. أنا مواطن أريد أطلع جواز، يعني إلا أتمرض يلا أطلع جواز؟ نعم، هي هاي المشكلة يعني. أنا أريد أسافر، أريد أروح أدرس، أريد ابني يروح يدرس. أحسنت. يعني إلا أعوقه يلا يروح يدرس؟ نعم. فما يصير يعني هذه، لازم يصير لها علاج، نطلب احنا من الجهات المختصة معالجة. هي رسالة نتمنى أن تنحل هذه المشكلة. أستاذ دائرة المرور يوم شمال البصرة تحتاج إلى فرع. نعم. صراحة. يعني شوف دائرة المرور اليوم المواطن يوصل لها ب6 الفجر، ب3 العصر هو يطلع من عندها وما مخلص شغلته. أكيد. لازم 3 مرات 4 يروح يرجع يراجع الدائرة وهم من 6 الفجر. فلازم اكو فرع في شمال البصرة باعتبار. تعرف استاذ عباس، حسب الجرودات اللي عندي علم بيها، عدد السيارات اللي داخل بالعراق من الموصل ما عدا اقليم كردستان الى البصرة حوالي 9 ملايين سيارة. هذا العدد مو قليل. اي طبعا هذا العدد مو قليل. إضافة إلى أنه تعداد محافظة البصرة يوصل إلى 4.5 مليون نسمة. هاي 4.5 مليون نسمة مو عدد قليل. نعم. زين، إضافة إلى أنه نفس الموظفين ونفس الكادر. أنتم دائرة المرور إخواننا وأعزائنا وأساتذتنا وزملائنا، أوسع، مو كانوا بالتدقيق 5 أسوي 15، أخليهم 20، أخليهم 30، حاسبات موجودة ودائرة موجودة وما شاء الله يعني بيها مجال. نعم. فيفترض أن نخفف معاناة المواطن، احنا ما جينا على المواطن نأذيه. أكيد والله. أستاذ فت كلمة إلى جمهورك. نعم. اليوم جمهورك يستمع صراحة ويتمنى يعني تكون أنت صاحب قرار في محافظة البصرة، باعتبارك يعني صاحب إنجازات ومواقع عمل وشغلت مناصب عديدة، فكلمة إلى جمهورك الكريم وهذه الكاميرا أمامك. أقول للجمهور الكريم: انتخبوا من يمثلكم، من هو الأكفأ والأنزه. لا تنتخب حسب العاطفة، العاطفة لن تؤدي إلى حلول.
العاطفة وقتية وتنتهي. انتخب الأكفأ، لست أنا الأكفأ والأنزه، أكو كثيرين غيري. انتخب الأكفأ والأنزه، ومن مارس العمل. لا تنتخب، مع احترامي، المبتدئين. هذا المبتدئ إذا أن يندل الدورة يراد له سنتين، زين هي دورة مجلس المحافظة 4 سنوات. فلهذا هذا كلمتي للجمهور. نعم. مشاهدينا الكرام، وصلنا إياكم إلى ختام حلقتنا لهذا اليوم، لكن قبل أن ننهي هذه الحلقة هناك فقرة من فقرات البرنامج، هو اترك سؤال لضيفك. فالمرشح الأستاذ جعفر هاشم عناية ترك سؤال للضيف مقداد عبد اللطيف، يقول لك متى، طبعا الأستاذ جعفر للتنويه بتحالف تنظيم الداخل، يقول لك متى نبني البصرة بما يناسب شعبها في ظل توفر هذه الإمكانيات المادية وحقول النفط، وخاصة اليوم البصرة هي المصدرة الأولى للعراق. أكيد. نعم. إجابتك عن هذا السؤال. نعم، نبني البصرة متى ما كانت هناك إرادة فعلية لبناء البصرة، لأنه موجودة موارد مالية وموجودة موارد بشرية هائلة. نعم. يعني برأيك، دعني أقاطعك عن هذا السؤال، الجواب العفو، لحد الآن الإمكانيات أو هذه الإرادة ما توفرت؟ الإرادة الوطنية لو موجودة يعني بنسبة موجودة، لكن تطبيقها ما جاي يصير. يعني كلها تنادي بالوطنية وتنادي بالمواطنة. أحسنت، هو هذا الموضوع المهم. بس المشكلة أنا التنفيذ، أنا أريد من ينادي يكون ينفذ. نعم. ما يغلب مصلحته الشخصية ومصلحة عمه وخاله على مصلحة المواطن العادي أو مصلحة ابن البصرة. أحسنت أستاذ. سؤال اترك لي ضيفك القادم، لك القلم ولك. شكرا جزيلا لك. ممنون. الله يحفظك. شكرا لك. مشاهدينا الكرام، وصلنا إياكم إلى ختام حلقتنا لهذا اليوم، نلتقيكم في حلقات أخرى. أنا أخوكم عباس المنصوري، في أمان الله.